حلاوه يا ولاد. يلا هم يا اخويا انت وهو. يلا على المخزن يا حبيب. خش خش. بس يا بيت اكتمي، ابو حكيم يقتلنا. باه، وانا مش مكتوب عليا الفرح؟ اها، معلش، ما انت عارفه اللي فيها. طب ايه رايك اني حزغرت وحرقص كمان، واللي يحصل يحصل. اعمل اللي قدام عشان يرجع في كلامه وما يخليكيش تتجوزي. لا، يرجع في كلامه ده ايه؟ ده انا ما صدقت. صدق يا جبريه، انا حاسه ان قلبي حيفوت من مكانه. ربنا يفرحك يا حبيبتي. يا بيت بصوت واطي. ها،